وحيد وحيد وحيد، اصحى يا وحيد اصحى، الدنيا ولعه نار بره، الحاج ضرب ام كمال بالنار. وازاي يعمل كده الظالم ده؟ كمال فين؟ خير طمنيني. الحمد لله بخير. يا رب يا رب كامل شفاء على خير وسلام. قادر يا كريم يا رب. يا حاج انا مش فاهم انت قاعد مستني ايه؟ لا ما انت لازم تسيب الفيلا دلوقتي. يعني انت رايك اهرب الكام يوم دول؟ الله، لغايه بس ما نشوف الحكايه هترسى على ايه. الله، انت مش قايل لي ان الريح لما تبقى شديده لازم تميل لها؟ مظبوط. يعني رايك ابعد شويه لغايه ما يبان اصل الحكايه؟ بس الدنيا تبان بس يا حاج على قولك، وبعدين نشوف الزفت اللي اسمه كمال ده هيرسى على فين. اهو نعرف هيقول ايه واحنا نحضر نفسينا ونجهز الرد. والله وجات له على الطبطاب ابن اللئيمه. معلش معلش يا حاج، عشان خاطر يا حاج اتكل على الله، عشان خاطر انا، عشان خاطر حبيبك يوسف ابنك. يلا عندك حق. يلا يلا يا حاج. بس بقى طمني اول باول الله يخليك. ماشي يا حاج. بقول لك ايه، انت هترسى كده على فين؟ انا هروح اريح شويه في المهندسين. ماشي يا حاج. سلام. سلام عليكم. سلام يا حاج. سلام. سلام. مين ابن الست اللي اتضربت بالنار؟ انا. طب اتفضل. هي اسمها ايه بالكامل؟ سعاد عبد الله محمود. وانت اسمك ايه؟ كمال سيد الدقاق. انت ابن الحاج سيد الدقاق؟ ايوه. وهي الست الوالده اتضربت بالنار ازاي يا استاذ كمال؟ والدي اصل هو كان بينظف البندقية بتاعته فالرصاصة خرجت غلط. وهو فين السيد الوالد؟ في البيت. في البيت؟ بيعمل ايه في البيت؟ اصل هو حضرتك يعني تعب جدا واغمى عليه بعد اللي حصل ده، فجبنا له الدكتور هناك لحد البيت. ماشي. عموما انا هستنى لغايه لما ان شاء الله نطمن على الست الوالده وبعدين نبقى نكمل التحقيق. طب حضرتك عايز مني اي حاجة تانية؟ لا اتفضل انت دلوقتي. ربنا يسترها بعد دنيا واخره يا رب. انا بجد متشكره قوي يا كمان على اللي انت عملته ده، مش عارفه اقول لك ايه. انا مفيش في دماغي حاجة دلوقتي غير امي. نفسي اطمن على امي وتقوم بالسلامة. ان شاء كمال. الله. كمال، قلبي معاك يا حبيبي. الله يخليك يا حاج. طمني، ايه الاخبار؟ الحمد لله عدت على خير. ازاي؟ وايه اللي ازاي؟ ازاي يعني حكايه ضرب النار دي؟ ايه اللي حصل بالظبط؟ ما هو الحمد لله الرصاصة جت في كتفها. طيب بتوع النيابه جم؟ ايوه. طيب الحمد لله الحمد لله، طمنتني. ايه يا حبيبي قلت لهم ايه؟ ابدا. قلت لهم ابويا كان بينظف البندقية بتاعته والرصاصة طلعت غلط. ليه؟ ليه تقول كده كمان؟ ما هو اصل يا حاج. اصل يا حبيبي، اصل ايه؟ صاحب الحق لازم يبقى قلبه حديد. طول ما انت جبان كده عمرك ما هتاخد حقك. هو فعلا ما كانش قاصد يضربها هي، هو كان قاصدنا انا. طيب ما هو ده سبب رئيسي انك تلبسه في الحيط وتتهمه، وبعدين احنا هنجيب فرصه منين تاني نمسك بندقيه ويضرب نار؟ انت اصلك مش فاهم يا حاج. هو ماسك البندقية عشان يضربني، سمر اتشعلقت فيها، الرصاصة طلعت غلط، وانا مش عايز سمر رجليها تيجي في الموضوع عشان ما تتبهدلش. بعدين كده كده امي كانت هتقول الحقيقة وعمرها ما هتشهد زور. طب انت دفعت الحساب ولا لسه؟ سمر هي اللي دفعت، ابوها اداها فلوس وهي جايه على هنا. ابوها؟ انت تتفضل معايا على الريسبشن تحت الحسابات، عشان انا اللي هدفع لك الحساب وترجع لها فلوسها تاني. انت مش رايح بيتك عشان تتسول او تشحت، انت صاحب حق يا كمال. متشكر قوي يا حاج، بس انا كده ديوني كترت ومش عارف اسدها ازاي. كمال انت بتقول ايه؟ انت اخويا، احنا هنقعد مع بعض ونتحاسب ونتصافى وكل حاجه هتبقى تمام. بس انا اللي طالبه منك بقى اللي من دول
انك توصل لابوك اللي اسمه الحاج سيد ده انك مش طايقه ومخنوق منه. لا ما تقلقش، هي دي الحقيقة فعلا. اطلع معايا على الريسبشن. هو الحاج جاز يعرف كمان منين؟ علم علمك والله يا بنتي، بس بصراحة بقى كمال أخوكي ده طلع أصيل. لو أي واحد في الدنيا غيره كان ودى أبوكي في 60 داهية، ما كانش عارف هو رايح فين وجاي منين. بصراحة هو كمان طلع جدع قوي. هو احنا مش هينفع نخش نشوفها ولا ايه؟ مش عارفة والله يا بنتي، لما يجي كمال هنعرف منه كل حاجة، هنشوف. تعالي. دلال، يا دلال، راحت فين دي؟ يا دلال، الله، دلال، لا تكون عملتها وسابت البيت، والله العظيم اخلي ليلتها سودة. هو ياما وقع ولا حد سمع عليه. طب ردي عليه. لا مش هرد. اسمعي كلامي وردي عليه. ياما سيبيني بقى اسويه على نار هاديه كده بمزاج. انا خايفه بقى من كتر السوا الراجل يزهق ويجري. مش هيجري وهيرقد زياده وبكره تشوفي. مش غيظني فيكي الا ثقتك في نفسك قوي دي. طبعا ده انا مدوقاه الحلو كله. سيبيه بقى يدوق المر شويه عشان لما يوحشه الحلو يعرف الفرق، على الاقل نفسه ما تجزعش. ماشي، بس على الله بكره بقى ما تعيطيش وتقول يا ريت اللي جرى مكان. مش هعيط ياما، انا عارفه انا بعمل ايه كويس. ده لازم هو. شوفي كده ياما، هو ايوه هو. اوعي تردي ياما. يا بنت ما تزوديهاش بقى. مش مزوداها، سيبيني بقى ارقصه بمزاج. لا اله الا الله، برضه ما بتردش، دي اكيد اتجننت. الو، يا سمر، بتقول ايه يا حبيبتي؟ كمال هو قال كده؟ طيب، لا انا جاي لك على طول، مسافه السكه هكون عندكم. يلا ماشي، باي باي. يا سلام يا لقاء يا حبيبتي، لو الواد كمال قال لوكيل النيابه النهارده ان سيد الدقاق ابوه ده كان قاصد يضرب بالنار، كان لبسه في الحيط. فرصه ذهبيه راحت منه ومني. بس انا شايفه ان رده كان منطقي. منطقي؟ لا منطقي ولا منطقه، خلاص. انا ما نبنيش بس غير تعب المشوار، كان تعب. انا تعبت قوي النهارده قوي والله. جد اتطقت في دماغي فكره مجنونه كده، قلت اقول لك عليها يمكن تعجبك. حبيبتي هي اي حاجه تطق في دماغك قوليها على طول، ما ترجعيش. بقول لك ايه، ما تعرض على كمال ان والدته لما تخرج من المستشفى تيجي تقعد عندنا هنا، خصوصا ان هي طليقه سيد الدقاق، يعني ما لحقهاش انها تقعد عنده في البيت. حبيبتي معلش، بس انا فصلت منك، انا عايز انام قوي. وبعدين انا مش عارف افكر، يعني ازاي استوعب ان كمال يجيب امه يقعد معانا هنا في البيت، يعني ازاي؟ هو انت مش قلت لي قبل كده ان ابوها ليه افضل عليك؟ عادي، كانك بترد الجميل يعني. اهو منه تحافظ على كرامه الست، ومنه تصغر سيد الدقاق قدام نفسه قدام العالم كله. يبقى انت كده فهمت يا جاد. وهي عامله ايه دلوقتي يا حاجه؟ الحمد لله خرجت. الحمد لله. امال هي فين؟ دخلوها العناية مركزة، سابونا نبص عليها شوية وخرجونا على طول. بس هي الحمد لله قالوا لنا ان الحالة مستقرة دلوقتي. طيب الحمد لله، نحمد ربنا انها جت على كده ما زادتش. بصراحة بقى اللي عمله كمال ده يشكر عليه. على فكرة يا بابا، الحاج جاد كان هنا من شوية. جاد كان هنا؟ كان بيعمل ايه ده؟ دفع حساب المستشفى، وكمان رجع لي ديبوزيت اللي انا دفعته. انا مش فاهم الراجل ده بيلف ويدور على ايه؟ عايز مني ايه بالظبط؟ بصراحة كمال ابنك ده كويس قوي يا حاج، خد بالك منه، حوط عليه، ما تخليش اي حد يلعب في دماغه. طيب اللي فيه الخير يقدمه ربنا ان شاء الله. يا رب. كمال يا ابني، وبعدين بقى انا مش عايزك تزعل، انا ما كانش قصدي ان اللي حصل ده يحصل. امال كان قصدك ايه؟ تقتلني انا؟ ده كلام،
في حد يا ابني بيقتل ابنه؟ اللي حصل بصراحة ان انا دمي فار لما سمعتك كنت بتقول ما عرفش يربي والكلام الفارغ اللي انت قلته ده. فانا قلت اضرب طلقة في الهواء الم بيها الدور يعني. ايه اللي حصل ده؟ ايه اللي حكيته لي سمر في التليفون؟ ما حصلش حاجة، كل خير ان شاء الله، المسألة بسيطة. اسمع يا كمال يا ابني، يا ابني الضفر عمره ما بيطلع من اللحم. طمني على والدتك يا كمال، اخبارها ايه؟ في الانعاش. ماما في الانعاش يا ايهاب. ده على كده الحاله في منتهى الخطوره بقى. منتهى الخطورة ايه بس؟ ولا خطورة ولا حاجة. الدكاترة شافوا ان وجودها النهارده في الانعاش احسن لها، انما بكره ان شاء الله هنقلوها اوضه عاديه. اشفيها يا رب العالمين، يا رب اكتب لها السلامه هي وكل مرضانا. يا ترى انت عامل ايه دلوقتي يا كمال؟ كان نفسي اكون مكانك وامسك المسدس واخلص نفسي، بس انا مش شجاع زي كمال. انا جبان قوي. يا وحيد، انا قاعد لوحدك كده ليه يا وحيد؟ العركه بتاعت امبارح خلصت على خير ولا لا؟ خلصت؟ دي لسه ما ابتدتش. يوه، هما مالهم يا اخويا عاملين زي الديك الرومي كده، راسهم في روس بعض كده على طول. كمال عايز حقه والتاني بيحب الظلم زي عينيك. شكلك ما بتحبش الحاج ده خالص يا وحيد. هو ما ادانيش فرصة احبه. انا ما بكرهش حد يا جنة غيره طبعا. يا لهوي، لو امه كانت ماتت كانت هتبقى ليله سودا ومنيله ب60 نيله. بس انا زعلان قوي يا جنة. ليه يا وحيد؟ كان لازم اكون مع كمال في المستشفى، على الاقل كنت هبقى مطمن عليه. يا اخويا ابعد عن الشر وغنيله، انت مش قد عصبيه الحاج. انت خايفه عليا يا جنة؟ انت هتسبلي ولا ايه يا وحيد؟ هتسبلي ولا ايه؟ ده وقته يعني يا وحيد ولا ايه؟ مبسوطه في الشغل هنا؟ عادي يعني، مش قوي. ان شاء الله هتبقي مبسوطه معانا. ان شاء الله يا اخويا، ربنا يسهل. اتفضلي. اهدى يا وحيد. دي طماطمايه. انت هتهزر معايا يا وحيد؟ ده وقته يا وحيد، ما انا عارفه انها ورده يا وحيد، ده وقته يعني يا وحيد. ربنا يهديك يا وحيد، ربنا يهديك. يا حبيبتي، لابسه بدري كده وخارجه على فين ان شاء الله؟ رايحه البوتيك، عندي بضاعه رايحه استلمها. يلا ربنا يوفقك. يا جاد، هو انت فكرت في الكلام اللي احنا قلناه امبارح بالليل كلام ايه؟ بتاع مامة كمال؟ ماله؟ فكرت فيه؟ ايوه، بس انا ما اعتقدش ان كمال هيوافق يجيب امه ويجوا يقعدوا معانا هنا في الفيلا. وما يوافقش ليه؟ يا بنتي افهمي، كمال ده راجل حساس وكرامته عاليه جدا. يعني انت دلوقتي الفكره عجباك ولا تعبني معاك على الفاضي؟ يعني لسه بدورها في دماغي. خلاص، يبقى اكلمه يجي وانا هحاول اقنعه. باي باي. ان شاء الله. باي باي يا حبيبتي، باي باي. صباح الخير يا حاج. صباح الخير يا حبيبي. مالك يا حاج؟ شكلك بيقول ان مزاجك وحش. تصدق بالله انا كمان زيك بالظبط. انا طول الليل امبارح دماغي عماله تضرب تقلب ولا عرفت انام ولا دقيقه. ليه يا ابني وانت مالك بس؟ امال ازاي يا حاج؟ ما احنا اللي طلعنا خسرانين من الهيصه اللي حصلت امبارح دي. خسرانين ازاي بقى؟ خسرانين ازاي ايه؟ الواد ركب ودلدل رجليه يا حاج.
لا ده متهيألك، بكره تشوف ابوك هيعمل ايه. تهيألي ساحر. ما هو كده كسر كلامك وهيقعد في الفيلا، واكتر من كده كمان قل ادبه عليك قدام كل الخلق اللي في الفيلا. معلش الصبر طيب يا يوسف، استنى عليا. تقصد ايه يا حاج؟ بص يا يوسف، احنا دلوقتي الغلط راكبنا، والواد عمل فيها شهم، ما رضيش يجيب سيرتي قدام البوليس، وبعدين امه لسه في المستشفى، يعني النيابه شغاله، وده لو غير اقواله ممكن يدخلنا في سين وجيم وموال ما احناش قده دلوقتي. يعني ايه يا حاج؟ يعني ايه الكلام اللي انت بتقوله ده يا حاج؟ انت ناوي تسيب الواد ده يا حاج؟ اسيب مين؟ صبرك بالله، اقسم بالله لوريه ايام اسود من قرن الخروب. يعني قلت انه هيجي على ملا وشه، لا جه ولا اتصل. مبسوطه يا موكوسه؟ هو انت ياما هتقعدي تأنبيني كده كل شويه ولا ايه؟ ايوه انبك، لانك ما سمعتيش كلامي، وبالطريقه دي الراجل هيضيع من ايديكي، وانا وانت بقى نقعد نغني ظلموه. ما يضيع ياما، ما يضيع، هعمل له ايه يعني؟ نعم يا روح امك، يضيع ياما؟ انت اتجننت يا بت؟ لا ياما ما اتجننتش، وبصراحه بقى هو لو مش عايزني يدفع المؤخر، وساعتها الف سلامه والقلب دعيله. لا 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 لا، ده انت اتجننتي رسمي بقى. ليه بس ياما؟ عشان بترفصي النعمه برجليكي. انا ما رفضتش حاجه. امال يا بت اللي انت بتعمليه ده اسمه ايه؟ بسميه تخطيط وتكتكه ياما. طب بكره تقولي امي قالت لي التخطيط والتكتكه بتوعك دول هم اللي هيخربوا بيتك. حرام عليكي، حرام عليكي اللي انت بتعمليه فيا ده، اعتقيني لوجه الله شويه. طب كنت اصبري شويه، كنت عصرتي على نفسك ليمونه لغايه ما تخلفي منه حته عيل، وساعتها بقى اركبي ودلدلي رجليكي. ما هو انا ياما اللي بعمله ده هو اللي هيخليني اركب ودلدل رجليا من قبل ما اجيب العيل. اللي هتعمليه ده هيوكسك يا موكوسه. طيب انا هقول لك على حاجه تريحك، انا هسيب لك المكان كله وادخل جوه، كويس كده؟ كويس كده؟ عايزه تريحيني؟ هي اللي تخلفك تعرف تستريح يا موكوسه يا بنت الموكوسه. فهمت انا كده بقى ايه اللي معكر لك مزاجك يا حاج، بس تصدق ان انا طلعت عبيط كل ده وفاهم ان الزفت اللي اسمه كمال ده هو اللي مقلب لك مزاجك. كمال ده ايه؟ كمال ده صرصار افعصه برجلي كده، وبعدين ده لو ما خرجش من الفيلا بمزاجه انا هخرجه منها متشال مرابعه ان شاء الله. بس انت واقع لشوشتك يا حاج صح؟ اسمع يا يوسف، انت مش غريب، انت حبيبي، وبعدين انت عارف كل حاجه عني، بيني وبينك مريحاني على الاخر، شايلاني في نني عينيها، وهي طبعا لازم تعمل كده. وانا ابن امتى يعني؟ ده انا بحس ان انا اخوك الكبير يا دوب، وبيني وبينك انا مش تلميذ برضو، انا بعرف اجيب اخرها. طبعا رئيس قسم. ايوه رئيس قسم شرطه. لا رئيس قسم لسه وانت السادس. اكلمها يا حاج. لا اكلم مين؟ ده لا يمكن يحصل ابدا. بس بيني وبينك برضو مع البت معذوره. معذوره في ايه بقى؟ معذوره في ايه؟ قلت لها خد لك اجازه وبعدين خليت بيها وقلت لها باي باي. الوليه اتجننت وانت عارف جنان الستات. جنان مش جنان، انا ده ما يعديش عليا ابدا ولا يهمك. طب انا هسيبك بقى عشان ورايا شويه مشاوير اخلصها. ماشي، بس بقول لك ايه، ما تنساش ميعاد حفله بنت الوزير، على فكره انا هاجي معاك. ماشي السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته، مع السلامه. اهلا سعاده الباشا. اهلا سعاده الباشا. اهلا يا فندم. اهلا كل سنه وحضرتك طيب. اهلا يا هانم منورين الدنيا والله يا سعاده الباشا، منورين الدنيا. اهلا ازيك يا حاج جاد؟ الله يسلم عليك يا باشا. ازيك يا مدام لقاء؟ ازي حضرتك؟ الف مبروك. الله يبارك فيكي. ميرسي. كلفت نفسك كتير يا حاج سيد. تكاليف ايه يا باشا؟ ده احنا عايشين في خيرك، وبعدين بصراحه انا ما عملتش حاجه، انا لوحدي كنت طلوس، انما البركه في يوسف بقى هو اللي عمل كل ده. ميرسي يا انكل. ميرسي يا يوسف.
كلك ذوق يا حاج، وليك معزه خاصه جدا عند معالي الوزير. والله انتوا ليكم معزه كبيره قوي يا هانم عندنا. ميرسي قوي يا جماعه، عن اذنكم. بقى انا بقى نسى ندى. طيب كل سنه وانت طيبه يا هانم. وانت عقبال 100 طيب. سنه. ميرسي. واو. ها؟ واو ايه وحش يعني؟ لا بالعكس، ده حلو قوي، بس ده شكله غالي قوي يا يوسف. مفيش حاجه تغلى عليك يا هانم. ميرسي. شوفي كده يا مامي. الله، ذوقك لطيف قوي يا يوسف. انت جيت على نقطه ضعف ندى، بتموت في الالماس. اتفضلي شوفيه كده يا ركا. حلو بجد، والله طلع ذوقك حلو يا يوسف. عشت يا ست ركاء، عشت. شاكرين. ميرسي. هي مش بنت معاليك برضو كانت بتدرس في الخارج؟ ايوه هي خلصت دراستها وهتيجي تعيش معانا هنا في مصر، مش كده يا ندى؟ بابي ما تحاولش توراهم، انا لسه ما خدتش قرار في الموضوع ده. طب والله برافو عليكي يا ندى ان انت عارفه تعيشي لوحدك في كندا. من ساعه اختي ما اتجوزت وهي عايشه معاها بره. ما انا بقول كده برضو. حضرتك مش ممكن هتطمني وهي بتدرس لوحدها بره في الخارج. ليه بس يا حبيبي كده؟ البنات خلاص بقت حره ومستقله، بتعرف تعيش لوحدها، مش لسه هيستخبوا ورا اهاليهم، مش كده؟ عندك حق يا مدام لقاء. طب ما تيجي اوريكي كده منظر لا مؤاخذه سعاده الباشا، يعني هنوري الهانم بس منظر كده في النيل والمرايه. اتفضلي اتفضلي. يلا اتفضلي. ايوه بس لو اقنعتها انها تعيش معانا هنا في مصر هيبقى ليك عندي مفاجأة كبيرة. المشكله ان هي يا باشا هي اللي تلعب في دماغي وتخليني اسافر معاها بره. دمك خفيف قوي يا يوسف. اتفضلي يا حاج، اتفضلي يا عزك. اتفضل يا باشا. عم متولي عامل ايه دلوقتي؟ اهو احسن شويه، الكحه ما بتنيموش طول الليل. وبياخد الدواء في ميعاده ولا سهيانين عليه؟ هو انت بتخلينا نسهى عنه برضه؟ ده حتى امي بتقول ان انت لو ابنه من لحمه ودمه ما كنتش هتعمل معاه كده. انت حنين قوي يا وحيد. كتر خيرك. بقول لك ايه يا وحيد؟ نعم. انا عايزه اروح السيما. السيما؟ يا سلام، وماله يا اختي، عايزه تروحي فيلم ايه بقى ان شاء الله؟ جنه، ازيك يا جنه؟ يا اختي كويسه يا اختي الحمد لله. بقول لك ايه يا اختي، ما تخلعي كده، اصل الحاج اول ما بيشوفك بتجيله زغطه. جنة عيب كده، ما تنسيش انها واقفه معايا وان ده بيتي. جرى ايه بقى يا سي وحيد؟ الله، ايه يا اختي انت هتفضلي لازقاله كده؟ ما يلا زقي عجل. ماشي يا سي وحيد، وبعدي علينا اخر الليله عشان نتسامر مع بعض سوا. سلام. سلامك معاكي يا اختي. جنة، ايه اللي عملتيه ده؟ انا برضو اللي عملت، مش هي اللي واقفه تتسهوك عليك كده؟ ما هي مش دي قصتنا يعني، انا عاوزاك في حاجه تانية. هو ليه يعني ولاد الحاج ما اتجوزوش لغايه دلوقتي؟ حكمة ربنا. ايوه بس ازاي؟ دول زي ما يكونوا يعني حالفين على الجواز. اللي يعيش مع سيد الدقاق يحلف على حاجات كتير قوي. طب والاستاذ ايهاب برضك مش عايز يتجوز؟ ده بالذات ما بيفكرش في الموضوع ده، زي ما يكون عنده عقدة. حتى في المناسبات اللي زي دي جد ما بينساش البيزنس، اهو واخد معليه على جنبه وعمال يرغي في الشغل. هتقولي لي ما هو جاد ده شاطر قوي. لا عيب كده بقى، مش اشطر منك انت يا حاج، ده انا سامعه ان انت حوت السوق كله. مش للدرجه دي، جاد برضو راجل شاطر وناصح. طب يا ريت تقول لي في ايه بقى؟ فيك انت، كونه لاقي واحده زيك ويعرف يقرب منها ويقربها منه، ده دليل على انه راجل ناصح قوي. ميرسي يا حاج على المجامله اللطيفه دي. والله ما هي مجامله ولا حاجه، ده كلام بجد. ولعلمك الناس كلها بتحسد جاد عليكي. وانت بقى من الناس اللي بيحسدوا؟ مش هخبي عليكي، اكيد انا بحسده قوي، بس سبحان الله ما بيأثرش فيه كأنه متحصب. لا بس دي حاجه حلوه قوي ان انت يعني بتتكلمي عربي كده، يعني رغم ان انت عايشه بره على طول. ايوه، ما انا عندي صحابي كتير قوي عرب ومصريين. وعندك بقى اصحاب هنا على كده؟ يس،
عندي بنوته كده صاحبتي بقالها فتره، انتمتي اسمها سالي، هبقى اعرفك عليها ان شاء الله. والله لو في نصيب وفضلت قاعده في مصر هخليكي تحبي مصر قوي. ما انا اوريدي بحبها. لا انا مش قصدي يعني تحبيها، ما انا عارف انك بتحبيها، قصدي يعني هوريكي حاجات انت عمرك ما شفتيها. ازاي يعني؟ الهرم وشايفاه وعارفاه. لا هرم ايه بس؟ لا هرم ايه؟ الله انا لا انا قصدي يعني هوريكي حاجات يعني. طب انت عمرك كلتي لحمه راس؟ وات؟ يعني ايه لحمه راس؟ يعني ايه لحمه راس؟ يعني تعرفي البلوبيف يعني واللانشون والحاجات دي. هو بقى ايه؟ هو بلوبيف ولانشون كده بس شعبي. بيجيبوا بقى راس العجل لا مؤاخذه كده وقوم حاططها على القرمه، نازل بيها على القرمه ومقطع بقى، ونروح بقى ايه هوكلك لحمه راس في النصريه عند الواد شغل. اوكي فهمت. اوكي والله انت عسل، والله انت عسل. واقول لك على حاجه، اقعدك بقى على قهوه الحسين والسيده وتشيشي وتعملي احلى شغل هناك. واو شكلنا هنبقى اصحاب موت. يا ريت انت بس سلمي لي نفسك كده. اقول لك على حاجه، اعتبريني شركه سياحه، سلمي لي نفسك ومش هدفعك جنيه حد. اوكي يا سيدي انا موافقه، سلمت لك نفسي خلاص. عسل. دي فرصتنا مع الوزير. انا شايف البورصه واقعه في الارض، بس وضعها المادي جامد قوي. انا شايف ان وقوعها ده وراه لعبه كبيره. وانت من امتى بتهتم بالبورصه يا جاد؟ لا يا باشا انا بفهم في كل حاجه. عموما سيب لي الموضوع ده وابقى هرد عليك. لا هو الحل بسيط وسهل قوي. انا بقول ناس كبار يشتروا الاسهم بتاعه الشركه دي. في الحاله دي انا هشتري وراهم على طول. صدقني يا حاج، البيزنس في اللبس يكسب جدا، ما تقلقش. انا مش رساله قلق ومش مكسب وخساره. انا الحكايه ان انا في التجاره ما احبش اخش في حاجه مش فاهم فيها حاجه من اصله. انا بفهم بقى يا حاج، مش هضيعك ما تقلقش. بصراحه بقى انا السيوله مقصره معايا اليومين دول شويه، ونفسي اشتري كام ماركه حلوين وكميات كبيره. ينفع تساعدني؟ بقول لك ايه، هو انت ما عرفتيش تقلبي جاد؟ قلت يا مايل على سيد وسهل اقلبه يعني. عيب الكلام اللي بتقوله ده يا حاج. انا لو عايزه اقلب جد هعرف كويس اقلب واميل دماغه على الاخر. بس انا بصراحه ما بحبش شغل القرايب، داخل فيها عواطف ومشاعر. جد جوزي، لو اختلفنا هتبقى في مشكله، لكن لو انا وانت اختلفنا خالتي وخالتك وتفرقوا الخالات. على كل حال هو موضوع يستاهل افكر فيه، وعلى طول هقول لك رايي ان شاء الله. وانا مستنيه. عارف يا جو انت لطيف خالص وجديد جدا. والله ده انت اللي عسل. عسل بالقشطه، شوكولاته بالجوز واللوز والمكسرات كلها. هو احنا هنبدا بقى امتى الرحلات السياحيه بتاعتنا؟ نو بروبلم. يعني عادي يعني ممكن نبدا من بكره الصبح صح؟ بقول لك انا شغلي في الجورنال ده بشكل معقد. لا طبعا لازم ارجع جورنال الاسرار الاول وبعدين ممكن اسيبه بمزاجي. تمام يا مان، ماشي هكلمك بعدين، سلام. معقولة يا إيهاب يا حبيبي طول الطريق وانت بتتكلم في التليفون؟ معلش يا حبيبتي معلش، خلاص مش هتكلم تاني، انا هقفله اهو وهرميه عشان ما نتكلمش تاني، ماشي؟ عشان ما تزعليش نفسك. معقولة؟ المفاجأة الحلوة دي. ازيك يا شوشو؟ وحشتيني. وانت كمان يا حبيبتي. ازيك يا إيهاب عامل ايه؟ ازيك انت يا شوشو؟ ويوسف هنا؟ يا ريت. عاملة ايه يا شوشو؟ طمنيني عليكي. عاملة عايشة يا ستي. يبقى يوسف مزعلك. تعجبني نبهة. بصي لو مزعلك انا ممكن اظبطهولك ما تقلقيش. يا ريت تعرف. يا سلام، الليله بسم الله ما شاء الله كانت ليله حلوه قوي. بصراحه حلوه قوي يا حاج، بصراحه يعني. ايوه بس انا ملاحظ يالا ان انت كنت مندمج قوي مع بنت الوزير دي. طب وليه ما تقولش ان هي اللي متدمجه مع ابنك يا حاج؟ ايوه ما انت تستاهل كل خير، ما انت راجل جدع برضه وفل. بس عموما انت عرفت تثبتها ولا لا؟ والله لسه شويه يا حاج، لسه شويه. ليه يا ابني؟ خير البر عاجله. خلصنا يا حاج. انت مش دايما تقول لي الصبر طيب؟ ما تسيبها اما نشوف هترسى على فين. ايوه بس في الحكايه دي مش عايزين الصبر يطول،
لان انا نفسي افرح بيك بقى. عايز تفرح بيا بس برضه يا حاج؟ بيني وبينك هو في حاجتين، من ناحيه افرح بيك ومن الناحيه التانيه نبقى ناسبنا الحكومه على راي شاديه والست سهير البابلي. اخش انا اطمن على عبد العال بقى. ماشي يا حاج، ماشي. بشوف هترسى على فين. بصراحه يا نوع انا ارتحت لك قوي وحاسه ان احنا هنبقى اصحاب. القلوب عند بعضها يا شوشو، انا كمان حبيتك وارتحت لك قوي. في ايه يا جماعه؟ هو انتوا هتقعدوا تحبوا ببعض كده وانا اقعد اتفرج عليكم ولا ايه؟ وتتفرج ليه يا اخويا؟ ما انت معاك مزه زي القمر اهي. ميرسي يا حبيبه قلبي، ده انت اللي زي القمر والله. لا حقيقي يا جماعه انا بجد ارتحت لكم قوي وحاسه ان احنا هنبقى اصحاب. عشان كده انا واقعه في مشكله كبيره قوي ومش عارفه اعمل فيها ايه. عايزه اخد رايكم. في ايه يا شوشو مالك؟ يا بنت احنا اصحاب فعلا، اصحاب اخر حاجه، ما تقلقيش. احكي وفضفضي كده وتطمني. طيب ماشي هتصرف انا. سلام. بقول لك يا حاج، انا جات في بالي فكره كده قلت اقول لك عليها تشوف ايه نظامها. فكره ايه؟ خير. هقول لك. ايه رايك لو جبت دلال هنا؟ جيب دلال تعمل ايه يعني؟ تعيش معانا هنا في الفيلا، تعيش معاك. اشمعنى ايه؟ اول حاجه ترحم نفسك من الشحطات اللي معاها دي وتبقى معاك ليل ونهار. طيب ده اول هام. ايه بقى تاني هام اللي مفروض يبقى احسن من اول هام؟ قلت لي بقى ايه تاني هام؟ هقول لك. دلال وامها بنات بلد وجدعان، هيحطوا ام كمال بسلامتها في دماغهم اول ما تخرج من المستشفى وتيجي. وبعدين ايه؟ هيزهقوها، هيقرفوها في عيشتها، هيخلوها تقول حقي برقبتي، هتخرج وتاخد ابنها في رجليها في 60 سلامه. طب افرض ان ده حصل، ايش ضمننا انها هتاخده في رجليها ولا في ايديها وتخرج من هنا؟ لا ايش ضمننا ايه؟ ما هو بسلامته قلبه حنين، مش هيرضى ان امه وهي كبيره وصاحبه مرض تروح تعيش في بيتها لوحدها، ولازم هيروح معاها. يا سلام يا ابني، انا متكيف منك قوي. ده فعلا البت دلال وامها العرابه دي مره في ناس لسنوا عليهم فراحوا قفلوا لهم الشارع بتاعهم خالص. مش بقول لك يا حاج. ايه رايك في دماغ ابنك بقى؟ اسم الله عليك وعلى دماغك وعلى تفكيرك يا ابني، انا بحبك قوي. ألف سلامة عليها كمال. الله يسلمك يا أخوي، ما تحرمش منك. ربنا ما يحرمني منك، أنت أخويا. معلش يا حبيبي، الحاج بعافيه شويه، بصراحه قلنا له ارتاح انت عشان ما تتعبش. والله لا سلامته. وهما ما قالوش هتخرج امتى من المستشفى؟ لا لسه ما قالوش. احنا عايزينها تخرج بقى وتيجي الفيلا عندنا، احنا هناخد بالنا منها وهنجيب لها ممرضة كمان. انا متشكر قوي يا سمر على ذوقك. على ايه يا كيمو؟ خلي بالك على نفسك. معلش انا مضطره اروح الجامعه عشان بقالي اسبوعين ما روحتش، انت عارف. لا يا حبيبتي كتر خيرك، اتفضلي. لو عايزني اقعد معاك انا ممكن اقعد، ولا ايه يا حاجه فردوس؟ وماله يا حبيبي، لو كان اخوك محتاج لك خليك جنبه. لا يا وحيد ما تتعبش نفسك، انا اصلي مش قاعد جنبها على طول، يعني بخرج وبرجع تاني. نفسي تطلب مني اي حاجه. شايلك الوقت عاوز يا وحيد، باين يا اخي ما انت جيت وعملت واجب اهو. كنت عايز اسالك على الورقه في الحفظ والصون يا حبيبي. هي عايزه؟ عايز ابص عليها. ما انا عامل لك منها نسخ كتير. مفيش احسن من الاصل. ممكن افهم ايه الحركه المجنونه اللي انت عملتها دي؟ تجي لحد الفيلا وتنط لي في البلكونه يا مجنون؟ يعني مش عارفه انا عملت كده ليه؟ لا مش عارفه يا سيدي، عرفني. عشان بحبك. ايه اللي انت بتقوله ده؟ في ايه؟ بحبك فيها حاجه دي يعني؟ فادي انت فيك حاجه؟ انت عيان؟ اصل انت بتهفلط يعني. وعشان بحبك ابقى بهفلط؟ والحب ده بقى جالك امتى يا سيدي؟
فجأة كده صحيت من النوم لقيت نفسك بتحبني؟ ايوه يا ستي، بحبك ومش شايف اي حاجه في الدنيا غيرك. ما بترديش ليه؟ عايز نرد اقول لك ايه؟ ستي قولي اي حاجه. طب يلا يلا يا سيدي عشان ميعاد المحاضرة، وبعد المحاضرة هبقى اشوف ممكن اقول لك ايه بالظبط. يلا بينا. قال لي اتأخرت عليك؟ ايه القمر ده؟ لا طبعا ما تاخرتيش، في ميعادك بالظبط. طب انا وحشتك؟ وحشتيني قوي قوي قوي. قولي لي بقى، انا وحشتك؟ وحشتني اكتر من اي حاجه انا بحبها في الدنيا. الشربات يا ولاد. تسلم ايدك يا دوسة، بس اشمعنى يعني شربات؟ قلبي حاسس كده ان انا هسمع خبر حلو قوي قريب. خبر ايه؟ خطوبتكم يا كتاكيت. هو انت عرفتي ان انا اتقدمت لها؟ طبعا انا عارفه وابوك عارف وكل اللي في الفيلا عارفين وفرحانين قوي. يلا بقى يا ولاد اتجوزوا بسرعه، عايزه افرح بيكم عشان تخلفوا لنا عيال حلوين زيكم قد كده والبيت تتملي كله عيال. يلا بسرعه. قريب قوي ان شاء الله. وحيد وحيد، في حاجه يا دوسة؟ مالك يا حبيبي؟ مش هتبطل حكايه السرحان اللي بيجيلك دايما ده؟ رحت فين؟ كنت بشرب الشربات من ايديك الحلوين. بالهنا والشفا ويا رب دايما. يلا يا حبيبي عشان نوضب السفره. يلا. ماما تيجي تقعد هنا؟ طب ودي فيها ايه؟ هناك في الفيلا بعد ما تخرج من المستشفى محدش هياخد باله منها، بس احنا هنا هنريحها قوي. معلش يعني ما تزعليش، انا مش عايز احملك هم امي. انتوا ذنبكم ايه؟ وليه ما نبقاش اهل ونحاول نقرب من بعض اكتر؟ ولا انت مش عايز تعرفنا؟ خبر، هو انا طول؟ خلاص يبقى توافق وانت ساكت، مش عايزه ازعل منك. وانا ما اقدرش ازعل حضرتك. لقاء، اكيد كمال مغلبك ورافض طلبك. وهو يقدر؟ مش كده يا كمال؟ والله اللي تشوفيه حضرتك. اصله لقاء دي طول عمرها عنيده، ولما تحط حاجه في دماغها يلا السلامه لازم تنفذها. دي مراتي وانا عارفها.